مون شريف توجور كان ينادي للوحده وينادي ينادي توجور كي نروحوا نخرجوا نلعبوا على الاكستيريور توجور يهضر بالجزائر بالعلام تاع الجزائر ومن بعد يجوا لي كلوب ومن بعد يجي يعني الفريق ومن بعد يجي مون شريف كان وطني يبونس على الجيري كو واش يصرا كاع من بعد مي لو كلوب تاعو العمر ديالو لا جي اسكا ما توشيهاش مي ما تدخلوش الوطنيه مع الكلوب باش تولي في طريق واحد اخر ما يخلطش الجزائر هذه انا شغل القبائل انا الناشئ هذه الجزائر الحمد لله قال لك هذه الجزائر حوج مرابيل الكلمه اللي قال لك هذه الجزائر اللي كنا الجزائر الوقت اللي كان في حاله صعيبه الوقت نقولوها وشبيبه القبائل عطات فرحه رجعت الروح للشباب الجزائري وكل بكل بصفه عامه وهما اللي قال لك سيسا الجيري هذه الجزائر الجزائر زاهيه الجزائر عايشه الجزائر فايزه ولهذا بقت في التاريخ وانا نقول لك محشريف ما عندوش هذه تاع الجهويه من الاخر. فا سي فري كو محشريف في تاعه ناسيوناليست يحب بلاده كوم تو لي الجيريان. نفرحوا باسكو الدرابو الجيريان سي لو سول بيي دافريكان اللي سوفرا ولازم اون ميريت يعني البوبل الجيري اون ميريت لازم حنا لي الجيريان كل عبد كي ينوض الصباح يفتح يرزق يقول انا شو الجيريان من بعد قبايلي شاوي مزابي معليش لازم البلاد هذه لازم نحافظوا عليها باسكو سي الميور بيي دافريكان. الكلمات تاعو هذيك اللي عجبت كاع الجزائريين اللي قال لك حنا عندنا بلاد شابه ولازم نكونوا متحدين وما يهمش يكون شاوي او قبيلي او عربي او الاخر قال لك حنايا كي نوضوا صباح قولوا الحمد لله انا جزائري ومن بعد يعني باش تشوف الكلمات هذوك خرجوا من قلبه وهذوك الكلمات تسمى الحب تاعو للبلاد وحب تاعو للفريق تاعو خلاوه يقول كلام اللي تسمى هذاك الكلام بقى للتاريخ. هو يقول لك شبيبه الجزائر شوف ايماجيني حناشي اللي فينال تاع لاكوب دافريك ما كانش يلعبون في تيزي وزو كان يلعبون في ملعب 5 جويليا. ايماجيني ملعب 5 جويليا يدي طواكو دو كوب دافريك هنا داهم وحده برا. لي كوب دافريك كان يديه نفس جويلي والغاشي وكذا الى اخره كان يقول لك شبيبه الجزائر كان هو اللي تي ناسيوناليست وهذا الشيء اللي كان انسان محبوب على المستوى الوطني. وطني حتى كما نقول حتى للنخاع ولكن فريق شبيبه القبائل عنده خط احمر. فهمت فالشبيبه كما نقول لك العائله الثانيه تاعو كرس حياته في خدمه الشبيبه جاب كما بطولات جاب كؤوس افريقيه.